بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم اجعلنا في هذه الليلة المباركة من المقبولين ومن المغفور لهم. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذه الليلة العظيمة. اللهم أصلح قلوبنا ونور صدورنا واهدنا إلى الصراط المستقيم. اللهم ارزقنا رحمتك ومغفرتك وبركاتك في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا الطمأنينة في قلوبنا والنور في طريقنا. اللهم احفظنا واحفظ أهلنا وأحباءنا وجميع المسلمين. اللهم فرج همومنا واقض حوائجنا واشف مرضانا. اللهم بلغنا ليلة القدر واجعلنا فيها من المقبولين. اللهم لا تجعلنا في هذه الليلة من المحرومين. اللهم اختم لنا رمضان بالمغفرة والرحمة والعتق من النار، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين.